السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام خوله. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم قطبان تاع الدجاج بواحد التتبيله لذيذة، كيجي لذيذ، نتمنىكم تجربوه. دوزوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للمقادير كنحتاجو الصدور نتاع الدجاج، كنقيوهم كنقطعوهم مكعبات، كنزيدو عليهم بصله محكوكه، كنزيدو عليهم العطريه. بالنسبة للعطريه كاين الكمون، سكينجبير، الملحة، كاين الابزار، كاين شوية ديال الحار، كاين التحميره وكاين المعدنوس. كنزيدو عليهم نص حامضه معصوره، كنزيدو عليهم زيت الزيتون، كنخلطوا العناصر مزيان، كنتركوا الخليط جانبا حتى كيتشرب الدجاج هاد الاقامة. كنخلطوا العناصر مزيان. بعد ما تشرب الدجاج القامة كنديرهم في السفاف ديال الشوا. بعد ما سالينا الدجاج كناخذوا الخضرة المرافقة لهذا الطبق. بالنسبة للخضره اي خضرة عندكم، انا هنا خديت الفلفله، خديت مطيشه، درت الدنجال. بعد ما ملحتهم قليتهم في الزيت، كاين الفريت وكاين الخس، وانتم اي خضرة عندكم تقدروا ديروها. بعد ما سالينا القليه نتاع الخضرة كنطيبوا الدجاج. بالنسبة للتقديم خديت خبز الطاكوس، درت فيه الدجاج بعد ما طاب، وزينته بالخضره اللي قليتها في الزيت بعد ما ملحتها. بعد ما سالينا التزيين ديال هاد الطبق، نتمنى يعجبكم وما تبخلوش عليا باللايكات، الاشتراك باش يوصلكم الجديد ديالي.